تخيل تكون مسافر للمتعة والاستكشاف، ولكن تنصدم بمواضيع مغايرة وما كنت حاطها بالحسبان. هذه هي قصتنا اليوم في ماليزيا. صباح الخير حبايب. طبعا البارحة نزلت لكم قصة على الانستغرام واخذت رأيكم بيها، وسألتكم إذا تريدون انه انزل القصة كاملة باليوتيوب واحكي عنها بأدق التفاصيل، والكل قالوا لي انه انزلها. طبعا اللي ما ضايفني على الانستغرام روحوا ضيفوني على الانستغرام وشوفوا الفيديو اللي نزلته. خلينا نبلش بالقصة. طبعا هي القصة شوية كلش غريبة. القصة انه السنة اللي راحت تقريبا يمكن بنفس هذا الوقت، يعني يمكن هم بشهر 4 او شهر 5 رحت لماليزيا، وكنت دايد اصور فيديوهات عم انزل لكم اياها وتشوفون هاي الدوله مثل بقيه الدول اللي دا اصورها والاماكن اللي دا اروح عليها ودا اشوفكم اياها. فبالوقت اللي انا راح اسبي لكوالالمبور كانت الدنيا رمضان، كان باقي الرمضان تقريبا 10 ايام او 12 يوم. فالمهم قبل ب5 ايام تقريبا ما يخلص رمضان كنت قاعد بمكان ودا اسال الناس شنو المكان اللي اقدر اروح له ببدايه العيد او بصلاه العيد. فكنت سامع انه اكو بماليزيا مسجد يسموه المسجد الاحمر بمدينه ما اعرف وين هاي المدينه. فكنت قاعد بمكان فسالت الناس اللي موجودين بالمكان نفسه، قلت لهم اني اريد اشوف انه مكان اروح له بليله العيد او انه بصلاه العيد. الناس اغلبيتها وين تروح؟ فقالوا لي انه اغلبيه الناس يروحون الى مكان اسمه بوتراجايا، هي مدينه كامله طبعا، وبيها بحيره كلش حلوه وبيها جامع كلش حلو، وهذا الجامع يسموه الجامع الاحمر، وهذا المسجد يستوعب 15,000 مصلي واكثر. فقلت منها هاي فرصه انه اروح اشوف المسجد واشوف هاي المدينه الحلوه، وقلت بنفس الوقت انه انزل لكم فيديو اشوفكم انه ليله العيد بماليزيا شلون تكون وشنو الاجواء اللي موجوده هناك. فاللي صار كالاتي. طبعا هاي المدينه اللي اسمها بوتراجايا قالوا لي تبعد عن ماليزيا من ساعه ونص الى ساعتين، فقالوا لي لازم تطلع اذا تريد تلحق على الصلاه وهاي لازم تطلع كلش قبل بوقت. فاتفقت ويا تاكسي انه ياخذني يوديني على هذه المدينه اللي اسمها بوتراجايا وعلى هذا المسجد الاحمر على مود اقدر اصوره بوقت الصلاه. بلشت الرحله هنا وانا طلعت من الاوتيل تقريبا بوقتها بالثنتين بالليل. المهم وكنت خايف من الجو، انه تعرفون انتم اجواء ماليزيا 24 ساعه مطر وفجاه تصير مطر وما تعرفون اصلا شو وقت راح يصير الجو زين وشو وقت راح تمطر. فكنت متخوف انه ما راح اقدر اخذ لقطات بالدرون مثل ما انا مفكر، وانه يعني اشوف اخذ لقطات حلوه وبدون ما الدنيا تقوم تمطر. المهم بلشت الدنيا تصير شويه ترعد وشويه نثات بسيطه مطر وهاي، قلت يلا مو مشكله. لحد ما وصلنا للمكان. وصلت للمكان تقريبا قبل ما تصير صلاة الفجر بتقريبا نص ساعة 3/4 ساعة. وطبعا اول ما وصلت للمدينة كنت كلش منبهر بالعمارة اللي موجودة بهاي المدينة وطريقة التصاميم اللي مسوين بيها المباني، يعني بشي رهيب بحيث تحسون نفسكم بوحدة من حلقات كرتون علاء الدين، لان تشوفون هاي القوب الدائرية والاشكال هاي الغريبة فتحسون هاي المدينة تصميمها كلش غريب وحلو. ورا هاي المناظر كلها اكو بحيرة اصطناعية كبيرة بحيث يعني شكلها مو طبيعي ايش قد طالع حلو ويا المكان. ويقال انه اكو شركات جايه من ايران ومهندسين هم اللي صمموا هاي المدينه بشكل كامل. المهم بعد ما شفت هاي المدينه وشفت هذا الطراز المعماري اللي بيها اللي كلش غريب، قلت خلي قبل لا تبلش الصلاه اشغل الدرون وابلش اطيرها واخذ لقطات حلوه. المهم شفت مكان هيك معزول ورا الجامع، وقلت مدام بعد هالصلاه ما مبلشه وهستوى هيك بده يصير الشروق مال الشمس فراح يطلع لقطات بالدرون رهيبه. فقلت خليني اقعد بهذا المكان واطلع الدرون واخذ لقطات هيك ويا شروق الشمس راح تطلع فد لقطات رهيبه قبل لا تبلش الصلاه وتصير الازمه. ومثل ما شفتوا هسه طيرت الدرون، اخذت لقطات، دخلت بكل المباني، اخذت لقطات للجامع بكل الزوايا. ومن دا اخذ لقطات للجامع شفت ورا الجامع اكو مبنى اخضر شكله مستحيل، يعني شكله رهيب. فقلت هذا المبنى اذا راح اخذ له لقطات بالدرون ويا شروق الشمس راح يطلع شيء خرافي. فعفت الجامع ورحت على هذا المبنى الاخضر ورحت من كل الزوايا اطير الدرون يمين واطير الدرون يسار، وماكو مكان بهذا المبنى ما صورته. يعني من كثر ما انعجبت بهذا المبنى حتى قربت الدرون على شبابيك مال المبنى وقمت اخذ اللقطات يمين واخذ اللقطات يسار، وقمت ادخل بين الحيطان اصور المبنى، يعني ماكو شيء بالمبنى ما صورته. وراها بلش يكبر بالجامع فخذت لتبلش الصلاه ورجعت الدرون وضميتها وشلت هاي الكاميرا اللي هسه دا اصور بيها، شلتها بايدي وحطيت الجنطه على ظهري وظليت ماشي على مود اصور بقيه الاشياء اللي انا كنت حاطها ببالي. ولحد الان الامور كلها طبيعيه وماكو اي شيء غلط، بحيث انا مكمل الامور طبيعيه وما عندي اي شيء، يعني ما خايف من اي شيء. ودخلت للجامع ومثل ما تشوفون هاي اللقطات بلشت اخذ لقطات للجامع من جوا، ودا اشوف الجامع انه شكله مو بس من برا رهيب لا حتى من الداخل هم يعني تصميمه كلش حلو. بلشت اخذ لقطات واصور الناس واصور كل شيء. لحد ما هنا بلشت الصلاة وأنا رفعت راسي هيك بالصدفة
فشفت انه المبنى مفتوح من فوق، فقلت اذا اطلع اخذ لقطات للدرون للناس وهم قاعد يصلون من دا يسجدون راح تطلع من هذا المربع اللي موجود من فوق بشكل خرافي، فلازم اروح اطلع اسوي هذا الشيء. فمثل ما تعرفون انه بلشت الصلاه وازمه الناس وما اقدر حتى اطلع، المهم لقيت طريقه اطلع بيها، فطلعت من المسجد وقعدت برا على مود اطير الدرون، وطلعت الدرون وبلشت اطير بيها. وهنا كانت الضامه الكبرى، طيرت الدرون وكنت دار اصور الناس من هاي المربع اللي موجوده فوق بالجامع، فما لحقت عليها لان خلصت الصلاه وطلعوا الناس. فبهالاثناء رجعت الدرون ودايد انزلها، فبهالاثناء جو اثنين شرطيه لابسه زي عسكري وياها شخص لابس مدني، فطلعوا هم اصلا يدورون على الدرون منو صاحبها، وما يشوفون من بعيد انه هي مال منو، فدا ينتظرون لحد ما تنزل عمود يشوفون من تنزل من الشخص اللي راح يلزمها. وهنا المصيبه يا ريتني ما منزلها. فاول ما وصلت الدرون قريبه من القاع فلزمتني هاي الشرطيه من ايدي، فقالت لي انه انت عندك تصريح وهذا الشيء بدك تسويه له لا؟ فاكيد انا قلت لها لا ما عندي. فاول ما قلت لها انه انا ما عندي تصريح اجت الشرطيه لزمت ايدي فرتها، واجى الشخص هذا اللي المدني اللي وياها شال الدرون من القاع، فدا اقول له انه بس انتظر عمود لا تنكسر بس خلي اطفيها. فمثل ما تعرفون انه هم دا اقول لكم انه المسجد يستوعب اكثر من 15000 شخص، فتخيلوا كميه الناس اللي صاروا داير مدايرنا دا يتفرجون على الموضوع دا يريدون يعرفون شغله. فبهالاثناء بصراحه انا كلش خفت وما اعرف شنو اللي اقدر اسويه هسه. طبعا وبهالاثناء الشرطيه من فرت ايدي انا كان بعده بايدي التليفون واللي هو الريموت مال الدرون، فهي تقول لي انطيني اياه، فداريد انطيه اياه، فسويت فكيت التليفون وسويت نفسي انه انا دا امسح من التليفون. طبعا هو ماكو شيء امسح من التليفون لانه هو كله دا يتسيف بالميموري داخل الدرون نفسها، بس قلت انه عمود دا ابين انه انا دا امسح شيء. فالمهم سويت نفسي دخلت على الكاميرا وهاي بلشت امسح، اعطيتها التليفون قلت لها اختي تفضلي. فكانت الجنطه انا مالتي مفتوحه والغراض مالتي بالقاع، فقالت لي لم كل غراضك اللي موجوده حطهم بالجنطه وتعال ويانا. ما على طبعا الدرون هي بيد هذا الشخص المدني اللي وياها. فبهالاثناء انا كلش خفت وما اعرف شنو اللي لازم اسويه، فقلت لها انه شنو الشيء اللي انا سويته غلط يعني بس انه عمود افهم. ما قبلت تحكي قالت لي من تجي ويانا راح تفهم شنو الموضوع. فالمهم سديت الجنطه حطيتها على ظهري وظليت ماشي وياهم واخذوني بسياره. اخذوني المكان، طبعا انا ما اعرف شنو الموضوع ولا اعرف هذا شنو المكان، وظليت قاعد وياهم تقريبا من 3 إلى 4 ساعات او اكثر، حتى ما اتذكر الوقت ايش قد، وانا وحدي المشكله، وعباره عن استجواب. انت منين جاي؟ انت شنو اللي جابك هنا؟ ليش قاعد تصور هاي المدينه؟ وين ساكن انت؟ وشلون جيت؟ ومن اللي جابك لهذا المكان؟ وشلون عرفت اصلا اكو هيك مكان هنا؟ وليش قاعد تصور بهذا المبنى اللي قدامك؟ وما يقولوا لي اصلا هو شنو حتى هاي المباني اللي موجوده. طبعا ما يقبلون يقولوا لي اصلا شنو الموضوع واشكالهم هيك، كلهم هيك قاعدين يتفرجون علي وصافنين وفاتحين كاميرا وما دا افتهم شنو الموضوع، بحيث يعني احس نفسي باستجواب وميت من الخوف، وبس دا اقول لهم انه شنو الشيء اللي سويته غلط، يقولوا لي بس احكي وخلاص هذا هو يفضل تسال. فقلت لهم اوكي انا جيت لهاي المدينه، مجرد انه انا سمعت ليله العيد راح يصير اكو صلاه العيد هنا بهذا المسجد لانه يستوعب اكثر من 15000 شخص، فقلت اجي هنا انه اصور اجواء العيد واصور هاي الاجواء اللي موجوده بهاي المدينه، وبنفس الوقت شفت هاي المباني انه عجبتني كلش وتصاميمها شفتها حلوه، فقلت ويا شروق الشمس وهاي قلت انه اصورها يعني ما مسوي شيء غلط انا. فشنو سويته انا غلط او تسوون وياي هاي الموضوع؟ فبهالاثناء طبعا عافوني طلعوا وظليت انا انتظر قاعد، قالوا لي شويه ونرجع لك. ما اعرف الظاهر يمكن لان اخذوا اسمي ومعلوماتي وين انا ساكن بكوالالمبور، حتى قالوا لي اليوم اللي اجيت بيه بالضبط يا يوم. المهم شرحت لهم كل شيء، فقالوا لي شويه ونرجع لك، عافوني وحدي. فانا بهالاثناء طبعا ما افتهم اي شيء، لا عندي تليفون لا عندي شيء، قلت لهم بس انطوني تليفوني بس مجرد اخبر احد انه انا جاي هنا وحدي مسافر، فبس انطوني تليفوني انه انا اخبر احد اقول له بالقصه كامله انه يابا ترى اني يعني بفلان مكان وما اعرف شنو اللي صاير وياي، عمود لا يضل بال يعني اهلي او الناس اللي اعرفهم. فما قبلوا قالوا لي انتظر لحد ما احنا نخلص وبعدين وراها راح نقول لك الاجراءات شنو اللي راح يصير. فالمهم رجعوا لي بعد وقت طويل وانا ما مفتهم شنو الموضوع، قالوا لي يابا انه احنا نريد من عندك انه تقول لنا هاي الصور اللي صورتها ليش صورتها. رجعت قلت لهم نفس القصه، والمشكله انه انا كنت بوقتها ما اصور فيديوهات على اليوتيوب، كنت مجرد بس على انستغرام انزل صور وانتهت، فما دا اقدر اثبت لهم صحه كلامي انه انا دا اصور وانزل على اليوتيوب. فدا يقولوا لي نطلع لنا قناتك على اليوتيوب، فدا اقول لهم انه انا قناتي جديده وما بيها يعني فيديوهات، هسه بلشت انه اسوي فيديوهات على اليوتيوب تقدرون تشوفون مكان ثاني. المهم فبالنهايه قالوا لي خلاصه الموضوع انه احنا نريد من عندك شغله صغيره، انه انت تطلع لنا الفيديوهات اللي صورتها وتشوفنا اياها قدامنا، بعدين وراها تمسحها ووراها نحكي بالموضوع. فهنا انا كلش انقهرت، يعني اذا راح انطيهم الفيديوهات ما راح يخلوني بعد اصلا راح ارجع اصور، او اصلا بجوز راح يقولوا لي اطلع من المنطقه او ما اعرف شنو راح يصير. فقلت له للشخص هذا اللي موجود، قلت له انا قدام هاي الشرطيه اللي اجت اللي اخذتني، انا قبل لا اعطيها تليفوني مسحت كل الصور اللي موجوده ومسحت كل الفيديوهات اللي انا صورتها واعطيتها التليفون وشافت هي. فالمهم صحوها، فمن اجت هي قالت لهم لا انا ما شفت هذا الشيء.
فالمهم قال لي اوكي احنا لازم نشوف تليفونك، خلي افتح لنا اياه. ففتحت التليفون، ظل يقلب بالصور، ظل يقلب حتى بالواتساب كل مكان. المهم شاف ماكو شيء، فقال لي انه هاي الكاميرا بيها ميموري او لا. طبعا هنا انا خاطرت كلش وقلت له انه الدرون ما بيها ميموري. طبعا هنا انا ما كنت متصور انه هو راح يجيب الدرون وراح يفتشها قدامي. والمشكله الاكبر انا مت من الخوف بالزايد، لانه اذا عرف 100% انه راح يقول هذا قاعد يكذب علينا وقاعد يضم شيء وراح تصير مشكله كبيره. طبعا بعد ما جاب الدرون انا هنا الصلب متت خوف، لانه لا انا اللي دا اقدر اغير موقفي واقول له انه الدرون بيها ميموري، ولا انا اللي دا اقدر اظل ساكت، يعني ما دا اعرف شو اسوي. فالمهم بالنهايه قلت ما اقدر اطلع انا كذاب واقول له اي موجود بيها بعد ما جابها. ظليت ساكت. فالحمد لله انه هو اصلا طلع ما يعرف الدرون ولا يعرف اصلا شلون تنفتح او شلون تتحرك. فالمهم اول ما نزل الدرون ظل هيك يقلب بيها يباوع بيها، شاف هذا المكان فتحها. فقال لي هذا المكان شنو على هذه؟ فقلت له هذا مكان انه اشحن من عنده الدرون نفسها. فالمهم باوع عليه، قال لي اوكي سد رجع سدها وفر الكاميرا، ظل فرها هيك لحد ما وصل لهنا. طبعا انا من وصل لهنا والله العظيم كنت ميت خوف ويعني جامد ما اعرف شو اسوي. ففتحها، فاول ما باوع بيها هيك ما اعرف اذا هي يعني ما اعرف جزء بالنسبه له هي ما مبينه، وما بالنسبه لي واضحه انه هذا مال ميموري، بس هو بوقتها ما اعرف جزء هذا يريد يخلصني. فالمهم باوع بيها هيك كان يقول لي وهاي شنو؟ قلت له هذا مكان انه اسوي من عنده ابديت للدرون، انه احط من انا اغراض واسوي لها ابديت عمود انه كل فتره انه ينزل تحديث جديد لها. فوالله مشت علي انه صدق يعني. فباوع علي هيك كان يقول لي اوكي هم انا اسدها. ظل يقلب يريد يشوف انه مكان اكو بيها، فتح الاجنحه مالتها، فتح هذا من هنا هيك سد، رجع فتح هذا يشوف انه اكو مكان بيها غريب او هاي. المهم ما شاف، فرجعها لي وقال لي خلاص خليك هسه قاعد شوي وراح نرجع لك هم مره ثانيه. المهم انا من عنده هذا الموضوع انا ميت خوف، بحيث يعني والله ما مصدق انه هذا الموضوع مشي. والاهم من هذا كله انا بالنسبه لي انه هو ما شاف الميموري، يعني اللقطات اللي موجوده هنا راح تظل موجوده عندي وما راح يقدر يمسحها. المهم فهو اجاني قال لي لازم تعطيني اسم القناه مال اليوتيوب مالتك تخليها عندنا عمود بالمستقبل نشوف اذا انت راح تنزل شيء عن هذا المكان او لا. قلت له اوكي ما عندي مشكله. فالمهم هو هيك اندار علي، كان يقول لي شوف هسه احنا راح نرجعك على نفس المكان اللي احنا اخذناك من عنده، واول ما راح توصل لهذا المكان تركب بالقطار او تركب تاكسي وترجع لكوالالمبور للمكان اللي انت اجيت من عنده، وممنوع بعد ترجع تصور بهذا المكان. المهم فقبل لا نطلع فقلت له انه بس داير اسالك سؤال قبل لا اطلع، لانه انا هسه لحد هسه انا ما مفتهم انه انا شنو الذنب اللي ارتكبته او شنو الشيء اللي انا سويته. فابتسم بوجهي وضحك وقال لي هاي المدينه هي المدينه الاداريه مال كوالالمبور ومال ماليزيا بشكل عام. فقال لي هاي كل المباني اللي داير مدارك هي مباني اداريه ومباني حكوميه، والمبنى الاخضر بالذات اللي انا كنت دا اصوره دا ادخل هيك الدرون بكل الزوايا وبين الحيطان وبين الشبابيك، هو هذا مبنى المخابرات اللي موجود هناك. فدا يقول لي انه انت سويت مشكله كلش كبيره من دا تصور هذا المبنى بالذات، ودا تصور الحرس اللي واقفين برا، ودا تصور القطاعات اللي موجوده بالداخل، لانه هو طبعا بعدين ورا ما انا طلعت يلا وشفت الفيديوهات يلا اكتشفت انه طبعا انا هاي اللقطات ما اقدر اخليها فدا احكي لكم اياها حكي. بعدين وراها يلا اكتشفت انه هذا المكان من شفت الفيديوهات ورجعت انه صحيح اكو برا من مكان بعيد انه اكو جيش سادين الطريق. فبحيث انا من دخلت بالدرون المكان كلش جوا تقريبا يمكن 5 أو 6 كيلو، يعني صورت القاع كلها وصورت القطاعات اللي موجوده جوا والشرطه والناس، وانا ما كنت اصلا منتبه عليهم. فطلع بالنهايه هذا هو مبنى المخابرات، ومن وراء هاي المدينه اصلا كلها ما يصير انه اطير بيها درون، ولازم يكون اصلا عندي رخصه يلا اصور بيها. فصارت بيها مشكله كلش كبيره، ومن وراها هاي انسجنت تقريبا يمكن 6 أو 5 ساعات، يعني ما اتذكر ايش قد بالضبط، او جزء اكثر او جزء اقل. بعد ما صورت لكم بالدرون اللقطات اللي شفتوها قبل شويه، طبعا جو علي الشرطه اعتقلوني وما قبلوا انه يعني اصور هذه الاماكن، لان يقولوا هاي اماكن تخص الدوله يعني. فصارت مشكله كلش كبيره، وهسه بالاخير يعني واخيرا هسه عافوني قالوا لي خلاص تقدر تروح. بس قبل لا اروح قلت لهم بس انه اذا اقدر اصوركم انه احكي يعني اشوفكم الكاميرا، فقالوا اوكي. وهذا what's your name؟ بون and هاي مشبار. فهذول الاثنين اعتقلوني، وهسه الحمد لله خلصنا من عندهم وراح نرجع. وعبالهم ان انا خلصت شو اسمه مسحت الفيديوهات وانا ما مسحت، الحمد لله شكرا شافوني. سو جود باي باي. فهي القصة كلها يا أصدقائي اللي ردت أحكي لكم إياها على الانستغرام، هي نزلت لكم إياها على اليوتيوب. واللي ما ضايفني على الانستغرام روحوا ضيفوني على الانستغرام وشوفوا البوست اللي نزلته والصور اللي نزلتها عن هذا المكان بشكل كامل والمبنى الأخضر بالذات. فلهنا يا أصدقائي وينتهي الفيديو، لا تنسون تسوون لايك وشير وسبسكرايب. باي باي.